هيلو الكبيدات، كيف بقيتو؟ صافا عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم في فيديو جديد عندي على قناتي. عرفتوا فريمون عيانه، شوفوا عيني منفوخين والجو كئيب، السما كئيبه، ما عرفتش الشده هذه اللي درت هاد المرعوجه وما قداش. ولكن منين قالت لي اختي تخرجي تقضي معايا شي اغراض، قلت نخرج نبدل شويه الروتين، ومنها ما نبقاش غير جالسه شاده الفراش، عاد ما كيزيد المرض يكثر. لقيتوني يلاه كي خرجت من الدوش، باقيش الدوش من الدوش باقي شعري فازق، ما عرفتش كي غادي ندير ليه. وانا ماشي من النوع اللي زعما نخرج وعاد نصايب شعري، كيعجبني شعري خصو يبرد وخاصني الوقت ونصايب ونرتاح ما عنديش الخاطر ديال خصني نصايب زعما في البلاصه ونعاود نوض نخرج من غير الا بحال صايبتو الصباح وعاد نخرج العشيه. المهم تبقاو تعرفوا عليا شويه بشويه. دابا صافي غادي نلبس بالزربه، غادي ندري تيشيرت وسروال وتبرديله، لان عندنا بزاف الاغراض، عندنا ما يتقضى. نشوف شنو غادي نلبس وغادي ندير ميكاب خفيف، ميكاب نو ميكاب، غندير غير كاكير ماسكارا والفراجو صافي البنات. مهم خليكم معايا ما تمشيو فين. فوالا انتما البنات كي جمعت شعري ما عرفت ما ندير له الصراحه، يلاه كيف غير جمعتهم، شفتوا هكا من هنا جمعتهم كنت شوفال، ولكن نازله شي شويه. درت شويه ديال الفون دو طاغ نقيطه باش ما نبقاش صفراء، وحجباني تراسيتهم غير من هنا. صافي درت ماسكارا والفراجو ودرت عكاكار ديالي وصافي. دابا لبست التيشيرت هذا فيه قطيطات، وخديت بونطالون نوار حيت قلت لكم عندي الاشغال، يعني غادي نتجارى، غادي نلبس غير معاهم لي سبا وصافي. مهم غادي ناخذ لو ساك جو بونس هذا، ناخذ الساك ديال ارميس وصافي. مهم هانتم معايا حتى ندوز العشيه مجموعين. وهنا دخلت الفلوغمار، هي اول حاجه باش نشوف شنو خاصني. دزت شفت لي فيرني وغادي نمشي نشوف الميك اب حيت خاصني شي حويجات. وبقيت كنشوف هنايا عندهم زعما لونغ شوا كتبقاي تالفه، وكنشوف هنايا لي روج على ليفر دخلوا لبينات فنين ديال الصيف البنات، غير جريو لعندهم وفيهم دي بري زوينين الصراحه، لا كاليتي ديالهم زوينه. وهنا كنت نشوف لي كريم، كنت باغا لا كريم هيدراتونط ليدي، ولكن الريحه ديالها ما كتمش ريحه الكوكو. وهنايا مشيت لمينيسو. عرفتي كانت عامره وما صورتش لكم على خاطري، ما كايناش الصراحه لي صاك باش نصور، هادشي اللي عجبني راني صورت لكم. ويلا الكبيدات دابا خرجنا من كارفور، خديت شي حويجات الصراحه حتى غتكون من بعد غتشوفوهم، راه وريتكم بزاف د الحويجات ومونطيت بالصوت ديالي لحقاش كتكون الموسيقى وكنخاف من الكوبيرايت راكم عارفين. ومعايا الضيفه سلام انا عارف كترا اجرا هضرات راه كتحشم، قلبتني معايا في لاشين يوتيوب كتحشم. هذه بنت خالتي نهى الصغيره الجميله الظريفه الصديقه، درت لكم جمله طويله والمهم البنات دابا ما عرفتش الصراحه فين غادي نعاود نمشي، ولكن ها نتوما معايا. قلت لكم ما عرفتش فين غادي نمشي، دزت لإسي وايكيكي ومن موراها جيت لكورينا باش نشوف لبابا شي شوميز. ها نتوما شوفوا كاين هاد الشكيلات، كاين حتى هما عندهم لي شوا بزاف، وعندهم لي بونطالون يعني الالوان زوينين بزاف بزاف. كتبقاي حايره ولا كاليتي ديالهم بابا مجربه ومعاود مجربه، يعني داكشي عندهم زوين، حتى لي بري ديالهم ريزونابل. وهنا كنت نشوف لي موكاسان، كاينين ديال الجلد وكاينين ديال الدان من الفوق. هانتوما شوفوا زوينين ولا كاليتي ديالهم الصراحه. بابا قال لي بلي ديجا جربها بلي راها زوينه، وليت كنشوف ناخذ له ايدي وناخذ له شي حاجه. ومهم في الاخر الفيديو غادي تشوفوا معايا شنو خديت له. وهنا البنات ظلام الحال، يلا كيف مشينا خديت غير شي لعيبات المكياج دابا نوريهم لكم، ودابا قلنا نمشيو نتعشاو جاني الجوع. ماما سلام البنات، كيفاش مزيان؟ غبرت عليكم قلت لكم غبرت عليكم، ديري القناه ديالك بقيتي تهضري معاهم ودابا نمشيو نتعشاو. ما نتوما معايا.
وطلعت نيشان البيت باش نبدل الحوايج نديماكيي وجهي. دابا راه 11:30 وقلت ضروري من بارطاجي معكم هادشي باش نحط لكم الفيديو زعما بكري، سينو غنبقى نقول حتى نرتاح وهادي وانا عيانه هاد اليومين ما عرفتش فوقاش غنكمل باش نصور لكم. الوغ غادي نبدا باول حاجه وهي مشيت لفلوغمار. شنو خديت من فلوغمار؟ غتسمعوا الصداع ديال الغوات القطوط ما تديوش عليهم حيت راهم حدايا. خديت البنات هاد لوز باودر، هادي كتعجبني بزاف. كاين اللوز باودر العاديه وكاين اللوز باودر انفيزيبل. انا بغيت هادي ودوك بانانا باودر اللي كندير هنا حيت انا عندي لا سيرن الصراحه ومازال ما بديتش الوصفه. عرفتي كل فيديو كنقولها لكم والله مازال ما بديت باش نبارطاجيها معكم، مازال ما بديتهاش. كتعجبني كتفيكسي هنايا وهنا، المهم زوينه بزاف البنات. المهم نيزيتي با انكم تاخذوهم سواء من فلوغمار سواء اي مارك اخرى. انا خديت هذه من فلوغمار. خديت لايت ساند ما عرفتش شحال لا ريفيرونس ديالها 002 لو بري ديالها جو بونس 100 درهم وقيله. ما عقلتش بزاف د الحوايج ما عقلتش عليها. وكاين عندي هادي الباودر كومباكت هانتوما عينوا لكم. اوبا حيت انا سميمره خديت هاد لا ريفيرونس هادي 009 لا W09 هاني العسل. هادي باقيله ب 125 درهم ولا يمكن غلطت ما بين اللوز باودر وهذه الصراحه ما عرفتش على البري بزاف، ما عرفتش لي تيكي فين هما. واخر حاجه خديتها من عند فلوغمار وهي هاد العكاكير. هذا زوين اش دي فنيون. هذا ديجا كنت جربت واحد في لو موف راكم شفتوه في الفيديو وبقيت حيره ما بين الموف والغوج وقلت حتى المو هاد الايام كندير غير هاد ليبستيك هذا قلت ناخذ هذا حتى هو زوين. شوفوا قريب ليه شويه، المهم زوين. هانتوما زوين بزاف. لا ريفيرونس ديالو 08 ما تبالكمش هيا 08. هذا ب 63 درهم. نبقاو في الميك اب عاد نشوفوا الحاجات الاخرين. خديت هاد الفون دو تان ماك. هذا فون دو تان ماك صابلي زوين بزاف. فيه باش كيعجبني فيه الاس بي اف ديالو 15 يعني الا ما كنتيش دايره ليكرون ديالك يعني لا كريم سولير ماشي مشكل. ولا كوفرونس توتال بالنسبه غير للخرجات يعني سبيسيال بالليل ولا العراضات. هذا ب 500 درهم خلاص. هذا اوريجينال راهم زعما معروف لو بري ديالهم زوين. هذا ب 500 درهم. وخديت هاد لونتي سيرن تارت. اوبا هانتوما ديال الطارت حتى هذا زوين. خديت الترا كريمي زوين بزاف وكيغطي. عرفتي واحد لا كوفرونس عنده في ليسان خطيره البنات، غير ما غاديش تندموا لا جربتو ولا ما غتندموا. هذا ب 380 درهم زوين بزاف. هادو اوريجينال. وخديت هذا الكونسيلر هذا ديال كاترين اغلي. ها هو زويونين هادو واعرين ما تندموش عليهم. انا اختي كانت تخدم بهم وزوينين بزاف. هذا بروفيسيونيل ميك اب. هذا ب 250 زوين البنات. خاصكم تعرفوا من تاخذوهم باش تاخذوا شي حاجه لي اوريجينال. وغنوريكم هاد لاباليت واخا ماشي ديالي ديال اختي كتخدم بها راكم عارفين هي ميك اب ارتست. غنخلي لكم لو لين ديال الانستغرام ديالها في صندوق الوصف. خدات هادي بس على واحد قبل واحد لاباليت وما لقيناهاش وخدات هادي راه ديال هدى بيوتي الاوريجينال. هي مكتوبه هنا لتحت هانتوما
فيهم عرفتي البيغمونطاسيون ديالها البنات خطيره بزاف بزاف. لو بري ديالها ب 900 درهم نفسو، ولكن شي حاجه اللي واعره ما كتندمكمش. صافي البنات اللي كيبغيو يخدموا لي فاغابوبيير بزاف، انا الصراحه ما تنخدمهمش زعما ديما في الخروج، زوينين يخدموا على قبل الخدمه ديالها. راكم عارفين خاصها ضروري تاخذ الميك اب اوريجينال. شنو اخر صافي. المهم سالينا في الميك اب. دابا غادي ندوزو المينيسو. ما يمكنش تمشي للكارفور وما دوزيش المينيسو، ضروري تلقاي راسك فيها. خديت هاد الديفيزور هذا زويون البنات ديال لافون ديال الخزامه، وحيت في الموف اتيراني زويون الريحه ديالهم مزيونه ديال الخزامه واعر. هادو كدير فيه داك العويدات وكتخليه كيبقى تيطلق الريحه في لا شومبر زويون بزاف. هذا ب 25 درهم 25 درهم. وخديت هاد كيت ديال لي بروسادا زويونين. شوف 8 فيهم هاد لا كولور، وهادي بلانش وهادي غوز زوينين. صافي عرفتي 8 ما شحال ما تشريش، و ب 49 درهم شحال ما تشريش لي بروسادا. وخديت مشيت ال سي واي كيكي، وعلى بالي كنت نصور لا فيديو ما تونغوجيستراتليش ولا تمسحات لي، ما عرفت شنو وقع ليا فيها. المهم مشيت ل سي واي كيكي خديت هادي. شوفوا شحال زوينه، هي تيشيرت خفيف وجاي في هاد لي مونش وفيه هاد اللعيبات بحال اللي عندي واحد الكسوه نوار زويون. هاد توب طوندونس. وشوفوا ها نتوما فيه هنايا الشبيكه، هو سامبل ولكن زويون لا كولور ديالو. دايرين 99 درهم البنات. هانتوما زويونه بزاف بزاف. واخر حاجه مشيت كيما شفتوا معايا في غورينا، خديت البابا سمحي لي نالا، لقيت نالا جالسه فوق الساشي. مشيت للغورينا، راكم عارفين هذه كاينه يعني جو بونس باردو كاينه في المغرب كامل، بوتيتر كاينه في المغرب كامل. فيها الحويجات ديال الدراري الصغار والرجال، سلعه ديال تركيا ديالهم يعني زويونه، عندهم لا كاليتي زويونه. خديت لبابا هاد لا شوميز فيها هاد لو كول هكايا، هانتوما هاد الكول صغير وتيقولوا الواقيلا كول اوفيسيال، وفيها غير 3 بوطون. فيها هاد البوطون هنا وهنا. شو كتجي سام من بعد وصافي. لو بري ديالها 299 درهم. وصافي البنات هادشي اللي خديت. المهم تساليت وخديت داكشي اللي كان خاصني وصافي. ومهم نتمنى تكون لا فيديو ديالي خفيفه وظريفه على قلبكم وعجباتكم، فوجتوا معايا وبارطاجيت معكم كلشي. الصراحه فيهم اللي هميزات بحال شي ديال مينيسو، بحال هاد لاختيكل ديال السواي كيكي، هادوك هميزات. باقي الصراحه كل واحد وشنو كيبغي وكل واحد على قدر الجهد ديالو وصافي البنات. المهم نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد ومع شي حاجه جديده. ما سخيتش بكم، غرو بيزو ليكم كبيره. باي باي.